Ça va. وش بك؟ راك مليح ها؟ هاك واش راك؟ قهوة حليب. واش؟ قهوة حليب؟ اش بك ça va pas ولا؟ حمد عندك القهوة؟ على بالك الماشينه مكسرة رشيد. شفت كيفاش؟ راه زوج bien fraîches بالصحة. دوك تشرب تشطح كرلو grande classe كاع ما تدوش بك.